موسيقى تبارك الله إلهنا كل حين الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين آمين المجد لك يا إلهنا ورجعنا المجد لك أيها الملك السماوي المعز روح الحق الحاضر في كل مكان المالئ الكل كنز الصالحات ورزق الحياة هلما وسكن فينا وطهرنا من كل دنس وخلص أيها الصالح نفوسنا قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت رحمنا قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت رحمنا قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت رحمنا المجد للآب والإمن والروح القدس ألان وكل آوان ولا دهر الداهرين آمين أيها ثالث القدوس رحمنا يا رب أغفر خطيانا يا سيد تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس الطلاوش في أمراضنا من أجل اسمك يا رب أرحم يا رب أرحم يا رب أرحم المجد للآب والإمن والروح القدس ألان وكل آوان ولا دهر الداهرين آمين أبان الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكون مشيتك كما في السماي كذلك على الأرض خفزنا الجوهر يعطنا اليوم وترك لنا ما علينا كما نترك نحنه لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير لأن لك الملك والخدرة والمجد والآب والإبن والروح القدس ألان وكل آوان ولا دهر الداهرين آمين يا رب أرحم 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 المجد للآب والإبن والروح القدس ألان وكل آوان ولا دهر الداهرين آمين هل أمو نسجد ونركع لملكنا وإلهنا هل أمو نسجد ونركع لملكنا وإلهنا هل أمو نسجد ونركع لمسيح ملكنا وإلهنا هذا هو ملكنا وإلهنا ما أحب مساكنك يا رب القوات تشتاق وتذوب نفسي إلى ديار الرب قلبي وجسمي قد ابتهجاب الإله الحي العصور وجد له مسكنا واليمام عشا تضع فيه أفراقها وأنا إنما أتوق إلى مذابحك يا رب القوات ملكي وإلهي فطوبى لسكان بيتك إنهم إلى الأبد يسبحونك مغبوط هو الرجل الذي نصرته من عندك الذي وضع مراق في قلبه إلى واد البكاء المكان الذي اختاره لأنه هناك يمنح واضع الناموس البركات ينطلقون من قوة إلى قوة يظهر إله الآلهة في صهيون أيها الرب إله القوات استمع إلى صلاتي أنصط يا إله يعقوب انظر اللهم يا نصيرنا وتطلع على وجه مسيحك لأن يوما واحدا في ديارك خير من ألوف قد اخترت أن أكون مطروحا مهملا في بيت إلهي أفضلا من سكناي في مساكن الخطى لأن الرب يحب الرحمة والحق الله يعطي النعمة والمجد والرب لا يعدم الخيرات للذين يسلكون بنقاوة يا رب القوات مغبوط هو الإنسان المتكل عليك سررت يا رب بأرضك ورددت سبيع يعقوب غفرت أثام شعبك وسترت جميع خطاياهم كففت كل صختك ورجعت عن وغر غضبك يا إله خلاصنا أرددنا واصرف غضبك عنا أإلى الأبد تسخط علينا أن تواصل غضبك من جيل إلى جيل اللهم ألا ترجع تحيينا فيفرح بك شعبك أظهر لنا يا رب رحمتك وامنحنا خلاصك إني أسمع ما يقوله من نحو الرب الإله إنه يتكلم بالسلام لشعبه ولأمراره وللذين يردون قلوبهم إليه إلا أن خلاصه قريب من الذين يخافونه لكي يحل المجد في أرضنا الرحمة والحق تلاقياه العدل والسلام تلاثماه الحق من الأرض أشرقا والعدل من السماء تطلع لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي أثمارها العدل يسلك قدامه ويضع في الطريق خطواته أمل يا رب أذنك واستمع لي لأني بائس ومسكين احفظ نفسي فإني بارٌ اللهم خلص عبدك المتكل عليك ارحمني يا رب لأني أصرخ طول النهار فرح نفس عبدك لأني إليك رفعت نفسي لأنك أنت يا رب صالح ورؤوف وكثير الرحمة لجميع الدعين إليك أنصت يا رب إلى صلاتي وأصغي إلى صوت طلبتي في يوم حزني إليك صرخت فاستجبت لي أيها الرب إلهنا ليس لك شبيه بين الآلهة ولا لأعمالك مثيل كل الأمم الذين خلقتهم يأتون يا رب ويسجدون أمامك ويمجدون اسمك لأنك عظيم أنت وصان والعجائب أنت الله وحدك اهدني يا رب في طريقك فأسلك في حقك ليفرح قلبي بالذين يخافون اسمك لك أعترف بكل قلبي أيها الرب إلهي ولسمك أمجد إلى الأبد لأن رحمتك عظيمة عليه وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلة اللهم إنا مخالفين نموس قاموا علي وجماعة العتاة طلبوا نفسي ولم يجعلوك أمامهم أما أنت أيها الرب إلهي فرؤوف ورحيم طويل الأنات وكثير الرحمة وإله حق انظر إلي وارحمني هب قوتك لعبك وخلص ابن أمتي اصنع معي علامة للخير ليرى ذلك مضغضية فيخزو لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني المجد للآب والاب والابن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الدهرين أمين اللي LUYAH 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 اللي اللي LUYAH اللي LUYAH اللي LUYAH اللي LUYAH اللي LUY أيها المسيح لله وخلصنا لتدون طلبتي لأمامك يا رب بحسب قولك فهمني يا من ذاق الموت بالجسد في الساعة التاسعة من أجلنا أمت واسدنا أيها المسيح لله وخلصنا ليدخل تضر إلى أمامك يا رب بحسب قولك نجيني يا من ذاق الموت بالجسد في الساعة التاسعة من أجلنا أمت واسدنا أيها المسيح لله وخلصنا المجد للآب وليبن ورنوح القدس الآن وكلوانه ولده للدهرين أمين يا من ولد من البتول من أجلنا وكابد الصلب أيها الصالح يا من سب الموت بموته وأرى القيامة بما أنه إله لا تعرض عن الذين جبلتهم بيديك بل أظهر تعطفك على الناس أيها الرحيم وتقبل والدتك والدة الإله متشفعة من أجلنا وخلص يا مخلصنا شعبا يائسا لا تخذلنا إلى المنتهى من أجل اسمك القدوس ولا تنقض عهدك ولا تبعد عنا رحمتك لأجل إبراهيم حبيبك وإسحاق عبدك ويعقوب قديسك قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموت رحمنا المجد للآب والابن والروح القدس ألانا وكلوان وإلى دهر الدهرين أمين أيها الثالث القدوس ارحمنا يا رب اغفر خطايانا يا سيد تجاوز عن سيئاتنا يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم المجد للآب والابن والروح القدس ألانا وكلوان وإلى دهر الدهرين أمين أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكون منشياتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا الجوهر يعطنا اليوم وترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس ألانا وكلوان وإلى دهر الدهرين أمين لما أبصر اللس مبدأ الحياة معلقا على الصليب قال لو لأن المسلوب إله متجسد لما أخفت الشمس أشعتها ولا مادت الأرض متزلزلة فيا رب يا صابرا على الكل اذكرني في ملكوتك المجد للآب والابن والروح القدس لقد كان صليبك ميزان عدل بين اللصين أما الواحد فقد انخفض هابطا إلى الجحيم بثقل التجديد وأما الآخر فقد ارتفع منشولا من الزلاة إلى معرفة التكلم بالإلهيات فيا أيها المسيح الإله المجد لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهرين أمين إن التي ولدت الحمل والراعي ومخلص العالم لما أبصرته على الصليب قالت وهي تبكي أما العالم فيبتهج مسرورا بحصوله على الخلاص وأما أحشائي فتلتع حسرة بمعاينة صلبك الذي تكابده من أجل الجميع يبني وإلهي يا رب برحم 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 المجد للآب والابن وارضها الخدس الآن وكل عوان وإلى دهر الدهرين يا من هي أكرم من الشاربيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرفين يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا إنك والدة الإله إياك نعظم باسم الرب بارك أيها الأب القديس من صلوات أبائنا القديسين أيها الرب يسوع المسيح إلهنا أرحمنا وخلصنا أيها الرب وسيد حياتي أعطقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام البطال وأنعم علي أن عبدك الخاطئ بروح العفة والتضاعي الفكري والصبر والمحبة نعم يا ملكي وإلهي هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا يدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد أمين نعم يا ملكي وإلهي هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي ولا يدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد أمين في ملكوتك أذكرنا يا رب متأتيت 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 في ملكوتك توبى للرحماء فإنهم يرحمون أذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك توبى لأنقياه القلوب فإنهم يعينون الله أذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك توبى لصانعي السلام فإنهم بني الله يضعون أذكرنا يا رب متى أتيت في ملكوتك توبى للمتهدين من أجل البر فإن لهم ملكوت السموات اذكرنا يا عرب متأتيت في ملكوتك توبى لكم إذا عيروكم واتهدوكم وقالوا عليكم كل كلمة سوء من أجل كذبين اذكرنا يا عرب متأتيت في ملكوتك افرحوا وابتهجوا فإن أجركم عظيم في السموات اذكرنا يا عرب متأتيت في ملكوتك المجدور الآب والابن والروح القدس اذكرنا يا عرب متأتيت في ملكوتك على لو كل وان وإلى دار الدهرين أمين اذكرنا يا عرب متأتيت في ملكوتك اذكرنا يا عرب متأتيت في ملكوتك ذكرنا يا سيد متأتيت في ملكوتك ذكرنا يا قدوس متأتيت في ملكوتك إن الصفات السماوية تسبحك وتقول قدوس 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 رب الصباوت السماء والأرض مملؤتان من مجدك تقدموا إليه واستنيروا ولا تخزى وجوهكم إن الصفات السماوية تسبحك وتقول قدوس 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 رب الصباوت السماء والأرض مملؤتان من مجدك المجد للآب والإبن والروح القدس إن صفات الملائكة القديسين ورؤساء الملائكة وسائر القوات السماء ويسبحونك ويقولون قدوس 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 رب الصبعوت السماء والأرض مملؤتان من مجدك الآن وكل أوان وإلى ذهر الداهرين أمين أؤمن بإله واحد آب ضابط الكل خالق السماء والأرض كل ما يرى وما لا يرى وبرب واحد يسوع المسيح بن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور نور من نور إله حق من إله حق مولود غير مخلوق مساو للآب في الجوهر الذي به كان كل شيء الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء والتأنس وصلب عنا على عهد بلاطس البنطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب وأيضاً يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه وبالروح القدس الرب المحي المنبثق من الآب الذي هو مع الآب والإبن مسجود له ومجد الناطق بالأنبياء بكريسة واحدة جامعة مقدسة رسولية وأعتر بمعمدية واحدة لمغفرة الخطايا أترجى قيامة الموت والحياة في الدهر لأتي آمين اصفح وترك واغفر لنا يا الله سقطاتنا الطوعية والكرهية التي بالقول والتي بالفعل التي عن معرفة والتي عن جهل التي في الليل والتي في النهار التي بالعقل والتي بالفكر اغفر لنا كلها من أنك صالح ومحب للبشر أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا الجوهر يعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكلوان وإلى ذهر الداهرين آمين تجليت أيها المسيح الإله على الجبل وحسب ما وسع تلاميذك شاهد مجدك حتى عندما يعينوك مصلوبا يفطن أن ألامك طوعا باختيارك ويكرز للعالم بأنك أنت بالحقيقة شعاء الآب يا رئيسي قوات جنود الله وخادمي المجد الإلهي ومرشدي البشر وزعيمي العدمي الأجساد أطلبا لنا الرحمة وما يوافقنا لما أنكما رئيسي قوات الجنود العدمي الأجساد يا رئيس الكهنة يا من تمجدت من الله في آخر الأزمنة فصرت للساقطين مقوما وللمتزعزعين سندا خلصنا دائما من العلان نحن المجربين في هذا العمر ملتمسا من الله غفران الخطايا لنفوسنا والقوة والخلاص إنك نور للصديقين في كل حين لأن القدسين إذ استناروا بك يشرقون للعالم بمنزلتك واكب دائما مطفئين سراج الكفر والإلحاد فبطلباتهم يا مخلصنا أن ارسراج نفسي وخلصني المجد الآب والابن والروح القدس أرح أيها المسيح أرواع بذك مع القدسين حيث لا وجع ولا حزن ولا تنهد لكن حياة خالدة الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين عمين يا شفعة المسيحيين غير الخازية الوسيطة لدى الخالق غير المردودة لا تورد عن أصوات طلباتنا نحن الخطأ بل تداركين بالمعون بما أنك صالحة نحن الصالحين إليك بإيمان بادر إلى الشفعة وأسرع في الطلبة يا والدة الإله المتشفعة دائما بمكرميكي يا رب في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له ومسجد المسيح الإله الطويل الأنا الكثير الرحمة الجزيل التحن الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ أدعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظرة أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إلى عمل وصياك قدس أرواحنا طهر أجسادنا قوم أفكارنا نق نياتنا نجينا من كل حزن وشر ووجع أحطنا بمالائكتك القدسين حتى إذا كنا لمعسكرين محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يبنى منه فأنك مبارك إلى الأبد أمين يا رب مرحم يا رب مرحم يا رب مرحم المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكلوان ولا ذهر الدهرين أمين يا من هي أكرم من الشيربيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرفيم يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا إنك والدة الإله هيك نعظ باسم الرب بارك أيها الأب القديس ليرأف الله بنا ويباركنا ويضئ بوجهه علينا ويرحمنا أيها الرب وسيد حياتي أعطقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام الباطل وانعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة والتضاع الفكر والصبر والمحبة نعم يا ملكي وإلهي هب لي نعرف ذنوبي وعيوبي ولا أدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد أيها الرب السيد يسوع المسيح إلهنا الذي أطال أناته على ذنوبنا وأتى بنا إلى هذه الساعة التي لما كان معلقا في مثلها على الصليب المحيي مهد للص الشكور المدخل إلى الفردوس وأباد الموت بالموت اغفر لنا نحن عبيدك الأذلاء الخطأ غير المستحقين فإننا قد أخطأنا وأثمنا ولسنا بأهل لأن نرفع عيوننا وننظر إلى علوب السماء إذ قد تركنا طريقة برك وسلكنا في أهواء قلوبنا لكننا نتضرع إلى صلاحك الذي لا يحد فاشفق علينا يا رب حسب كثرة رحمتك وخلصنا من أجل اسمك القدوس فإن أيامنا قد انقضت بالباطل أنقذنا من يد المقاوم وترك لنا خطيانا وأمت أهواءنا الجسدية حتى ننزع الإنسان العطيق فنلبس الجديد ونعيش لك أيها السيد المحسن وهكذا باتباعنا أوامرك نصير إلى الراحة الأبدية حيث يسكن جميع الفرحين فإنك أنت فرح الذين يحبونك أيها المسيح إلهنا وسرورهم الحقيقي فإياك نمجد مع أبيك الذي لا بدأ له وروحك الكلي قدسه الصالح المحي الآن وكلوان وإلى دهر الداهرين آمين هل لم نسجد ونركع لملكنا وإلهنا هل لم نسجد ونركع المسيح ملكنا وإلهنا هل لم نسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وإلهنا باركي يا نفسي يا الرب أيها الرب إلهي لقد عظمته جدا الاعتراف وعظم الجلال تسربلت اللابس النور مثل الثوب الباسط السماء مثل الخيمة والمسقف بالمياه على لي الذي جعل السحام مركبته الماشي على أجنحة الرياح الصانع ملائكته وأرواحا وخدامه لهيب نار المؤسس الأرض على قواعد فلا تزول إلى دهر الداهرين رداؤها اللجاك الثوب على الجبال تقف المياه من انتهارك تهرب ومن صوت رعدك تجزع تصعد إلى الجبال وتنزل إلى البقاء إلى الموضع الذي أسسته لها وضعت لا حدا فلا تتعدى ولا ترجع فتغطي وجه الأرض الذي يرسل عيون في الشعاب وفي وسط الجبال تعبر المياه تسقي كل أوحوش الغياض تقبل حمير الوحش عند عطشها عليها طيور السماء تسكن من بين الصخور تنادب أصواتها الذي يسقي الجبال من علالية من ثمرة عمالك تشبع الأرض الذي ينبت العشب للبهائم والخضرة لخدمة البشر ليخرج خبزا من الأرض وخمرا تفرح قلب الإنسان ليبتهج الوجه بالزيت والخبز يشدد قلب الإنسان يشبع خشب الغاب وأرج لبنان الذي نصبته هناك تعاشش العصافير ومساكن الهرودي تتقدمها الجبال العالية للأيلة والصخور مالجأ للأرانب صنع القمر للأوقات والشمس عرفت غروبها جعلت ظلمة فكان ليل فيه تعبر كل حش الغاب أشبال تزأر لتخطف وتطلب من الله طعامها أشقت الشمس فاجتمعت وفي سيارها ربضت يخرج الإنسان إلى عمله وإلى صناعتي حتى المساء معظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صنعت قد امتلات الأرض من خليقتك هذا البحر الكبير الواسع هناك دبابات ليس لها عدد حيوانات صغار مع كبار هناك تسلك السفن هذا التنين الذي خلقته ليلعبا فيه وكلها إياك تترجى لتعطيها طعامها في حينه وإذا أنت عطيتها جمعت تفتح يدك فيمتلئ الكل خيرا تصرف وجهك فيضطربون تنزع أرواحهم فيفنون وإلى ترابهم يرجعون ترسل روحك فيخلقون وتجدد وجه الأرض ليكون مجد الرب إلى الدهري ليفرح الرب بأعماله الذي ينظر إلى الأرض فيجعلها ترتعد ويمس الجبال فتدخن أسبح الرب في حياة أردت الإله ما دمت موجودا ليلذى له كلامي وأنا أفرح بالرب فليبد الخطأة من الأرض والأثمة حتى لا يوجد فيها باركي يا نفسي يا الرب الشمس عرفت غروبها جعل الظلمة فكان ليل معظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صناعة المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل عوان وإلى دهر الداهرين آمين ألو لي يا ألو لي يا ألو لي المجد لك يا الله ألو لي يا ألو لي يا ألو لي المجد لك يا الله ألو لي يا ألو لي يا ألو لي المجد لك يا الله يا إلهنا ورجعنا لك المجد بسلام إلى الرب نطلوب من أجل السلام الذي من العلا وخلاص نفوسنا إلى الرب نطلوم من أجل سلام كل العالم وحسن ثبات كنايس الله المقدسة واتحاد الجميع إلى الرب نطلوم من أجل هذا الدير المقدس والذين يدخلون إليه بإيمان وورع وخوف الله إلى الرب نطلوم من أجل المسيحيين الحسني العبادة الأرثوذكسيين إلى الرب نطلوم من أجل أبينا وبطريار كنا في أوفلوس ورئيس كهنتنا خريستوفروس والكهن المكرمين والشمامس الخدام في المسيح وجميع الكليروس والشعب إلى الرب نطلوم من أجل ملوكنا المحفوظين من الله وكل بلاطهم وجنودهم وموازرتهم في كل عمل صالح إلى الرب نطلوم من أجل هذا الدير المقدس وهذه المدينة جميع الأديرة والمدن والقرى والمؤمنين الساكنين فيها إلى الرب نطلوم من أجل اعتدال الأهوية وخصب الأرض بالثمار وعوقات سلام إلى الرب نطلوم من أجل المسافرين في البحر والبر والجو والمرضى والمحزونين والأسرى والمغتربين وخلاصهم إلى الرب نطلوم من أجل نجاتنا من كل ضيق وغضب وحطر وشدة إلى الرب نطلوم أعضد وخلص وارحم واحفظنا يا الله بنعمتك بعد ذكرنا كلية القداسة الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة لله دائمة البتلية مريم مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله لأنه ينبغي لك كل تمجيد وإكرام وسجود أيها الأب والابن والروح القدس ألانا وكل آوان وإلى دهر الداهرين إلى الرب صرخت في ديقي فاستجاب لي يا رب نجي نفسي من الشفاه الظالمة ومن لسان الغاش ماذا يعطى لك وماذا يزاد يا لسان الغش أنت مثل نبال الجبار المسنونة أنت مثل جمر العرعر ويحن لي طال اخترابي وفي خيام اقتداء قدار سكنت كثيرا طالت غربتي على نفسي كنتم مسالما مع مبغضية السلام ولما كلمتهم به قاتلوني بلا سبب رفعت عيني إلى جبال من أين يأتي عوني معونتي من عند الرب الصانع السماوات والأرض لا يدع رجلك تزل ولا ينعس حارسك هأن حارس إسرائيل لا ينعس ولا ينام الرب يحرسك الرب سطر لك عن يدك اليمنى فلن تلفحك الشمس في النهار ولا القمر في الليل الرب يحفظك من كل سوء الرب يحرس نفسك الرب يحرس دخولك وخروجك من الآن وإلى الأبد فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب ننطلق في ساحاتك وقفت أرجلنا يا أورشليم أورشليم المبنية كمدينة ملتئمة ذات اتحاد إلى هناك سعدت إلى أصباط أصباط الرب شهادة لإسرائيل ليعترفوا لإسم الرب لأنه هناك نصبت كراسي القضاء كراسي بيت داود اسألوا السلام لأورشليم والهناء للذين يحبونك ليكن سلام في قواتك وهناء في قصورك من أجل إخواني وجيراني دعوت لك بالسلام من أجل بيت الرب إلهنا التمست لك الخيرات إليك رفعت عيني يا ساكل السماوات ها هما كمثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم وكعيني الأمى إلى يدي سيدتها كذلك عيوننا إلى الرب إلهنا حتى يرأف بنا ارحمنا يا رب ارحمنا فإننا كثيرا ممتلأنا هوانا كثيرا ممتلأت نفوسنا فليأتي العار على المخصبين والإهانة على المتكبرين لو لم يكن الرب معنا ليقل إسرائيل لو لم يكن الرب معنا لقام البشر علينا وابتلعونا أحياء عندما احتدم غضبهم علينا لغمرتنا المياه وجازت على نفوسنا السيول بل جازت على نفوسنا المياه الطاغية تبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم نجت نفوسنا مثل العصفور من فخ الصيادين الفخ انكسر ونحن نجونا معونتنا باسم الرب صانع السماوات والأرض المجلل الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين الذين يتوكلون على الرب هم مثل جبل سهيون الساكن أرشاليم لا يتزعزع إلى الأبد أرشاليم الجبال من حولها والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد لأن الرب لا يدع عصى الخطأة تستقر على نصيب الصدقين لألا يمد الصدقون أيديهم إلى الإثن فنعم يا رب على ذوي الصلاح وعلى مستقيم القلوب أما الذين يميلون إلى طرق معوجة فيسوقهم الرب مع فاعلية الإثن السلام على إسرائيل عندما رد الرب سبي صهيون أصبحنا فرحين حينئذ امتلأت أفواهنا سرورا وألسنتنا تهليلا وقالوا في الأمم قد عظم الرب الصنيع مع هؤلاء عظم الرب الصنيع معنا فغدونا فرحين أردو ديارة بسبينا مثل السيول في الجنوب الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالسرور سيرا كانوا يسيرون وبالدموع كانوا يلقون بذارهم وعند رجوعهم كانوا يحملون أغمارهم مسرورين إن لم يبني الرب البيت فباطلا يتعب البناءون إن لم يحرس الرب المدينة فباطلا يحرس الحارس باطلا لكم أن تبكروا في القيام وأن تتأخروا عن الرقاد أنتم يا من يأكلون خبز المشقة حين يمنح الرب أحباؤه رقادا ها إن البنين هم مراث من ربي وثمرة البطن هذه هي منحة منهم كنبالي بيد الجبار كذلك الأبناء الذين أضلقهم السبي فطوبى لمن يشبع مشتهاه منهم فإنهم لا يخزون عندما يكلمون أعداؤهم بالباب طوبى لجميع الذين يتقون الرب والسالكين في طرقه إنك تأكل من أثمار أتعابك فلك الطوبى والخير امرأتك مثل كرمة مثمرة في جوانب بيتك وبنوك مثل أغراس الزيتون حول مائدتك هكذا يبارك الإنسان الذي يخاف الرب أرب يباركك من صهيون وتبصر خيرات أورشاليم جميع أيام حياتك وترى بني بنيك والسلام على إسرائيل كثيرا ما قاتلوني منذ شبابي ليقل الآن إسرائيل كثيرا ما قاتلوني منذ شبابي ولم يقدروا عليه على ظهر من الوراء تآمر الخطأ وطارت مؤامراتهم الرب صديق يقطع أعناق الخاطئين ليخزى كل الذين يبغضون صهيون وليرتدوا إلى الوراء وليكونوا مثل عشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقلع الذي لا يملأ الحاصد كفه منه ولا حازم الحزم حضنه ولم يقل المارون به بركة الرب عليكم باركناكم باسم الرب المجدل الآب والابن والروح القدس من الأماق أخرجي يَا رَبْ يَا رَبْ يَا رَبْ استَمَع لِصَوْتِي لِتَكُنُو دُونَاكَ مُصْغِيَتَيْنِ إِلَا صَوْتِي تَضَرَّعِ Hueb EVERY Jie يا رب يا رب من يثبت لأن من عندك هو الاختفار من أجسمك يا رب صبرت وصبرت نفسي في أقوالك توكلت نفسي على الرب منفجار الصبح إلى الليل منفجار الصبح فليتك الإسرائيل على الرب لأن من الرب الرحمة منه النجاة الكثيرة وهو ينجي إسرائيل من كل أثامه يا رب إن قلبي ما ترفى وعيني ما تشامختا وناساً عظمى أهل مني وذوي عجب ما عشرت فإن كنت ما تذللت بعقلي كما يتذلل الفطيم لأمه برفعت نفسي فأنت تجازيني ليتك الإسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد أذكر يا رب داود وكل أدعته وكيف حلف للرب ونظر لإله يعقوب قائلاً أني لن أدخل خبا بيتي ولن أصعد على فراش سريري ولن أعطي لعيني نوماً ولا لأشفان نعاساً ولا لصدغي راحة حتى أجد مقراً للرب ومسكناً لإله يعقوب هأن سمعنا به في أفراث وجدناه في بقاع الغاب فلندخل إلى مساكنه والنسجد في الموضع الذي قامت فيه قدماه قم يا رب إلى راحتك أنت وتابوت قدسك كهنتك يلبسون البر وأبرارك يتهللون من أجي داود عبدك لا تصرف وجه مسيحك أرب حلف لداود بالحق ولا يخلف من ثمرة بطنك أجلس على كرسيك إن حفظ بنوك عهد وشهادات التي أعلمهم فبنهم أيضاً يجلسون على كرسيك إلى الأبد لأن الرب اختار صهيون وارتضاها له مسكناً هذه يا راحة إلى الأبد ها هنا أسكن لأني إياها اخترت سأبارك زادها تبريكاً سأشبع مساكينها خبزاً سأكسو كهنتها خلاصاً فيبتهج أبرارها ابتهاجاً هناك أنبت لداود قرناً هيأت لمسيح سراجاً أكسو عداء خزياً وعليه يسر قدسيًا وذا ما أحسن وما أجمل أن يسكن الإخوة معاً مثل الزيت المعطر على الرأس النازل على اللحية لحية هارون النازل على جيب قميسة مثل ناد حرمون النازل على جبال سهيون لأن هناك أوصى الرب بالبركة والحياة إلى الأبد ها باركوا الرب يا جميع عبيد الرب الواقفين في بيت الرب في ديء التحات بيت إلهنا في الليالي يرفع أيديكم إلى القدس وبارك الرب ليباركك الرب مصيحون صانع السماوات والأرض المجد للأب والإبن والروح القدس الآن وكل وان وإلى دهر الدهرين أمين ألو لي يا ألو لي يا ألو لي المجد لك يا الله ألو لي يا ألو لي يا ألو لي المجد لك يا الله ألو لي يا ألو لي يا ألو لي المجد لك يا الله يا إلهنا ورجعنا لك المجد أيضا وأيضا بسلام إلى الرب نطلو أعضد وخلص وارحم وحفظنا يا الله بنعمتك بعد ذكرنا كلية القداس الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة الإلهة دائمة البتلية مريم مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإله لأن لك العزة ولك الملكة والقدرة والمجد أيها الأب والابن والروح القدس ألانا وكلوان وإلى ذهر الداهرين آمين يا ربي إليك صارخت فاستامع لي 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 يا ربي إليك صارغ في اللماء يا ربي إليك صارغ في اللماء يا ربي إليك صارغ في اللماء أخبرك الجسم كثبيحات مسائيات استمع لي آراب اجعل يا ربي حارسا لفمي و بابا حصينا على شفتي لات من قلبي إلى كلام الشرف يتعلن بعلال الخطايا مع الناس العاملين نغيق ما لا تفق مع مختاريهم سيؤدي برسديق برحمة ويؤفقه أما زيت الخاطئ فلا يدهم بالدراسي لأن صلاة أيضا في مسارات قد بدل عقباته الملقص قيلة بصفرا يسمعون كلمات فإنها قد سلتت متاسم للأرض المنشق على الأرض تبدأت عظامهم حول الجحيم فإليك يا ربي يا ربي عيني وعليك توكلت فلا تنزع نفسي يحبطني من الفخ الذي نصبهني ومن معاثر صانعي العين فاسقط خطات في مصائدهم ويكون وانعلا في رادم إلى نعضون بصوتي إلى ربي صرفت بصمتي إلى ربي تبرر أسكب أمامه تضرعي وأحزاني قدامه أخفر أنحنا في روحي مني أنت تعرف سبلي في هذا الطريق الذي كنت أسك فيه أقومي أخفر أملت في الميامين وأقصرت فلم يكن من يعرفني هو المرض مني ولم يوجد من يطلب نفسي فصرفت إلى الكرار فقلت أنت هو رجائي ونصيبي في أرض الأحيان وانصت إلى طالباتي فإني قد تغللت جدا نجيني من الذين يتحدونني لأنهم قد تأزل علي أقصرت إلى الخبس نفسي لك يشكر عيسما ينتظروا الصديقون حتى تجزياني من الله ما قصرت لك يا رب يا رب استمع لصوتي لتكون هناك مزعيتين إلى صوتي تضرعي من تلات مراسدا يا رب يا رب فمن يثبت فإن من عندك لقيفة هلم يا مؤمنون لنتق إلى الصيام المضمر بمؤازرات الروح آلام النفس الصعبة المؤيد على اصدناع الأعمال الإلهية والمرق العقل إلى السماوات والمسبب الغفران الممنوح من الإله الرؤوف عن الخطايا التي اشترمناها من أجل اسمك صبرت لك يا رب صبرت نفسي في أقوالك توكلت نفسي على الراب لقد بدرقت كل عمري مع الزناء أنا الشقي تبدرقا قبيحا فالآن أصرخ بالتخشع كالابن الشاطر أخطعت فاخفر لي أيها الآب السماوي وخلصني ولا تقصني يا رب أنا الذي أبعدت ذاتي منك وصرت الآن فقيرا من الأفعال الإلهية من انفجار الصبح إلى الليل من انفجار الصبح فليتك الإسرائيل على الراب هلما جميعنا نبوق بآلات الزبور مصافحين الإمساك المكرم لأننا به نبيذ عقليا الثعبان رئيس الشرور وهكذا نهتف بدالة نحو المسيح أيها المخلص امنحنا أن نشاهد صليبك المقدس ونسجد لك بغير دينونة ونعيد مبتهجين بمزامير وتسابيع لأننا من الرب الرحمة ومن النجات الكثيرة وهو ينجي إسرائيل من كل آثمين أيها الأب جراسمس المتأله العزم لما جنحت عقلك بالإيمان نحو الله رذلت الإضطرابات العالمية العادمة الثبات وحملت صليبك تابعاً الناظر الكل وبالعزم عبدت جماح الجسد لمشاق الإمساك بقوة الروح الإلهي سبحوا الرب يا جميع من منضحوا يا سائر الشعور أيها الأب جراسم السلبار لقد أقمت على الدوام بإيمان في القفار والمغاور والجبال والتمست الله فوجدته كما أحببت متشدداً بعزم لا ينثني بالمراق الصالحة كل حين وقدمت للمسيح مواكب من المتوحدين مخلصة لأن رحمته قد عظمت علينا وحق الرب يدوم إلى الدار لقد قضيت عمرك كله بهدو جزيل وبالدموع والحزن وحصلت بالإيمان ماسحاً للمتوحدين مزيناً بعدم القنية ومتباهياً بالإمساك ظاهراً على الأرض كغريب راحل فلذلك أحرست التمتع بالخيرات يا مغبطاً من الله تلحين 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 you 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 اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة والله نمتبح كل يوم اللهم بأذاننا قد سمعنا قراءة من سفر التكوين وكان نوح إنسانا صديقا تاما في جيله واسترضى نوح الله وأولدى نوح ثلاثة بنين سام وحام ويافث وفسدت الأرض قدام الله وامتلأت الأرض ظلما وأبصر الرب الإله الأرض وإذا هي فاسدة لأن كل جسد أفسد طريقه على الأرض وقال الرب الإله لنوح قد حان زمان كل إنسان قدامي لأن الأرض امتلأت منهم ظلما وها أنا ذا أفسدهم هم والأرض أيضا فعمل إذن لك تابوتا من خشب مربع تعمل في التابوت أوكارا وتطليه من داخل ومن خارج بالقار وتعمل التابوت على هذا المثال ثلاثمائة ذراع طول التابوت وخمسون ذراعا عرضه وثلاثون ذراعا ارتفاعه وتجمع وتعمل التابوت وإلى ذراع تكمله من فوق وباب التابوت تجعله من جانبه أسافل وثواني وثوالث تعمله وها أنا ذا أجذب طوفان ماء على الأرض لأهلك كل جسد فيه روح حياة من تحت السماء وكل ما يكون في الأرض ينقض أجل وأقيم عهدي معك وتدخل إلى التابوت أنت وبنوك وامرأتك ونساء بنيك معك ومن كل البهائم ومن كل الدبابات ومن كل الوحوش ومن كل جسد اثنين اثنين من الجميع تدخل إلى التابوت لتغدوها معك ذكرا وأنثى تكون من جميع الطيور الطائرة كجنسها ومن كل البهائم كجنسها ومن كل الدبابات الدابة على الأرض كجنسها اثنين اثنين من الجميع تدخل إليك لتختذي معك ذكرا وأنثى وخذ أنت لك من كل الأطعمة التي تؤكل واجمعها إليك فتكون لك ولها مأكلا ففعل نوح كل ما أمره الرب لإله كذلك فعل بروكيمين باللحن السادس من المزمور الرابع والأربعين سأذكر اسمك في كل جيل وجيل فاض قلبي كلمة صالحة قراءة من سفر الأمثال حكمة لنصغي يا بني أنذر أنت بالحكمة لتعطيك الفطنة لأنها توجد على الأطراف العالية وقد وقفت في وسط المناهج لأنها تواضب عند أبواب المقتدرين وفي المداخل تسبح أيها الناس أتضرع إليكم وأبدي صوتي لبني البشر أيها العديمو الشر افهموا مكرا أيها الفاقدو الأدب اخزنوه في القلب منكم اسمعوني فإني أقول ألفاظا شريفة وأفتح شفتي بمعاني متقومة لأن حلقي يهد بالصدق والشفاه الكذوبة مرذولة قدامي وكل ألفاظ ثمي بعدل ليس أمر معوج ولا ملتو كلها متقومة عند الذين يفهمونها وهي مستقيمة عند الذين يجدون معرفة خذوا أدبا ولا فضة وعلما أفضل من الذهب الابريز لأن الحكمة أفضل من الحجار الجزيلة قيمتها وكل شيء كريم لا يسواها أنا الحكمة سكنت في الرأي والمعرفة وللفكر أنا دعوت خوف الرب ينقط الظلم والشتم والكبرياء وطرق الأشرار أنا مقدت طرق الأردياء المعوجة لي الرأي والصيانة لي التمييز لي القوة بي تتملك الملوك ويكتب المقتدرون عدلا بي يعظم شأن العظماء وبي تضبط الأمراء الأرض أنا أحب الذين يحبوني والذين يطلبوني يجدوني الغناء والشرف يوجدان عندي وقنايا كثيرين والعدل أيضا أفضل من الذهب والحجر الكريم هو أن تستثمروني ونتائجي أفضل من الفضة المنتخدة أنا أمشي في طرق العدل وأتصرف في وسط مناهج الحق لكي ما أقسم على الذين يحبوني ملكا وأملأ كنوزهم من الخيرات مبارك أنت يا رب إلى هبائنا سبح مبوز بالاسمك إلى الأبد أمين لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك مبارك أنت يا رب يعلمني وصياك مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك مبارك أنت يا قدوس أضئني بعدلك يا رب رحمتك إلى الأبد وعن أعمال يديك لا تخفل لك ينبغي المديح لك يليق التسبيح لك يجب المجد أيها الآب والإبن والروح القدوس الآن وكلوان وإلى دهر الداهرين أمين لنكمل طلباتنا المسائية للرام أعضت وخلص ورحم وحفظنا يا الله بنعمتي يا رب رحمتك يا رب رحمتك أمين وحفظنا يا رب رحمتك لا تكون واخر حياتنا مسيحية سلامية بلا حزن ولا خزي وجوابا حسنا لدى منبر المسيح المرهوب نسأل بعد ذكرنا كلية القداس الطاهرة الفائقة البركات المجيدة سيدتنا والدة للدائمة البتلية مع جميع القديسين لنودع أنفسنا وبعضنا بعضا كل حياتنا المسيح الإلام لأنك إله صالح ومحب للبشر وإليك نرفع المجد أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكلوان وإلى دهر الداهرين أمين السلام لجميعكم ولروحك لنحن رمسنا للرام لك يا الرام أيها الرب إلهنا يا من تقطع السماوات ونزل لخلاص جنس البشر انظر إلى عبيدك وإلى ميراثك لأن عبيدك إنما أحنوا رؤوسهم لك أيها القاضي الرهيب المحب البشر وقد أخضعوا أعناقهم غير منتظرين المعونة من بشر بل مستمدين الرحمة ومتوقعين الخلاص منك فاحفظهم في كل حين وفي المساء الحاضر وفي الليل المقبل مصونين من كل عدو ومن كل فعل مضاد شيطاني ومن الأفكار البطالة والهواجس الخبيثة ليكن عز ملكك مباركا وممجدا أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين لقد عراني الجهلة من كل ما أعطيتني فابتعدت منك أيها الآب الصالح وتعبدت لابن وطن غريب ورعيت حيوانات وحشية ولم أشبع من طعامهم لذلك سرعت إليك عارفا تحننك فاستر عريتي بتعطفك على البشر وخلصني إليك رفعت عيني يا ساكن السماء كما أن عيون العبيد إلى أيدي مواليهم كما أن عيني الأمى إلى يدي سيدتها كذلك عيوننا إلى الرب إلهنا حتى يرأفا بنا لقد عراني الجهل من كل ما أعطيتني فابتعدت منك أيها الآب الصالح وتعبدت لابن وطن غريب ورعيت حيوانات وحشية ولم أشبع من طعامهم لذلك سرعت إليك عارفا تحننك فاستر عريتي بتعطفك على البشر وخلصني ارحمنا يا رب ارحمنا فقد طالما امتلأنا هوانا طالما امتلأت نفوسنا العارة للمطرفين والإهانة للمتكبرين بواسطة وسائل الشهداء القدسين من أجلنا والتسابيحهم إلى المسيح لله كفت كل ضلالة وينجو جنس البشري بالإيمان المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين إن الكلمة بواسطة كلمة أشرق من أحشائك البتولية نورا للعالم أيتها البتول النقية الكلي قدسها فابتهل إليه ضارعة أن ينقذ نفوسنا من فيخاخ العدو الآن تطلق عبدك أيها السيد على حسب قولك بسلام فإن عيني قضب صرطاء خلاصك الذي عددته أمام وجوه كل الشعوب نورا لاستعلان الأمم ومجدا لشعبك إسرائيل قدوسنا الله قدوس القوي قدوس للذي لا يمترحمنا المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكلوان وإلى دهر الداهرين آمين أيها الثالث القدوس وترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس ألا أنا وكلوان وإلى دهر الداهرين آمين إفراحي يا والدة الإله العذرى ماريه يا منتاليات النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك لأنك ولد مخلص نفوسنا يا صبيغ المسيح اذكرنا جميعا لكي ننجو بنا ثمنا فإنك أنت قد منحت موهبة الشفاعة فينا المجد للآب والابن والروح القدس أيها الرسول القدسون ويا جميع القدسين تشفعوا فينا لكي ننجو من الشدائد والأحزان فإننا قد اقتنيناكم شوفا على خارين لدى المخلص الآن وكلوان وإلى دهر الداهرين آمين إننا نلتج إلى كنفتحا ننك يا والدة الإله فلا تورذ عن تضرعاتنا في الكوارث بل أنقذينا من الخطوب يا من هي وحدها نقية ووحدها مباركة يا رب برحم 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 المجد للآب والابن والروح القدس الان وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين يا من هي أكرم من الشاربين وأرفع مجدا بغير قياس من السيرفين يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا إنك والدة الإله إياك نعضل باسم الربارك أيها الأبو القديس المسيح إلهنا الذي لم يزل مباركا كل حيننا الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين أيها الملك السماوي شدد ملوكنا المؤمنين واطد الإمام هدئ الأمم امنح العالم السلام واحفظ هذه المطرانية وهذا الدير وهذه المدينة كل الحفو ورتب الراقدين من آبائنا وإخوتنا في مساكن الصديقين واقبلنا بالتوبة والاعتراف بما أنك صالح ومحب للبشر أيها الرب وسيد حياتي أعطقني من روح البطلة والفضول حب الرئاسة والكلام الباطل وانعم عليها من روح العفة وتضاع الفكر والصبر والمحبة نعم يا ملكي وإلهي هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي ولا أدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد نعم يا ملكي وإلهي هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي فإنك مبارك إلى الأبد آمين قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموترحمنا قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموترحمنا قدوس الله قدوس القوي قدوس الذي لا يموترحمنا المجل الآب والإبن والروح القدوس الآن وكل وانا وإلى دهر الداهرين آمين أيها الثالث القدوس رحمنا يا رب في الخطيانة يا سيد تجاوز عن سياتنا يا قدوس الطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك يا رب رحم يا رب رحم يا رب رحم المجد للآب والابن والروح القدوس الآن وكلوان وإلى دهر الداهرين آمين أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك لياتي ملكوته لتكن مشياتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا الجوهر يعطينا اليوم وترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشري لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدوس الآن وكلوان وإلى دهر الداهرين آمين يا رب رحم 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 أيها الثالوث القدوس العزة المتساوية في الجوهر والملك الذي لا ينقسم يا علة كل الصالحات ارضي عنا أيضا نحن الخطأ فوطد قلبنا وامنحنا فهما وانزع عنا كل دنس ورس وأنر أذهاننا لكي نمجدك ونسبح ونسجد ونقول على الدوام قدوس واحد رب واحد يسوع المسيح لمجد الله الآب أمين أباركك في كل حين أبارك الرب في كل حين على الدوام تسبحته في فمي بربي تفتخر نفسي ليسمع الودعاء ويفرح أعظم الرب معي ونرفع اسمه جميعا التمست الرب فاستجاب لي من جميع أحزان نجاني تقدموا إليه والسنير ووجوهكم لا تخزى هذا الفقير صرخ والرب استجاب له ومن جميع أحزانه خلصه ملاك الرب يحرس حول خائفيه وينجيه ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب طوبى للرجل المتكل عليه اتقوا الرب يا جميع قدسي فإنه ليس للذين يتقونه إعواز الأغنياء افتقوا الوجاع وأما الذين يلتمسون الرب فلا يعوزهم أي خير هلموا أيها الأبناء واستمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب أي إنسان يريد الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة صن لسانك عن الشر وشفتيك عن التكلم بالغش حد عن الشر واصنع الخير أطلب السلام واسعى وراءه عيناي الرب إلى الصديقين وإذناه لطلبتهم وجه الرب على صانعية الشر ليمحو من الأرض ذكرهم سرخ الصديقون فاستجاب الرب ومن جميع أحزانهم نجاه قريب الرب من منصحقي القلوب ويخلص المتواضعين بالروح كثيرة أحزان الصديقين ومن جميعها ينجينهم من رب يحفظ الرب عظامهم كلها وواحد منهم لا ينكسر موت الخطأة شر والذين يبغدون الصديق يأثمون الرب يفتدي نفوس عبيده وجميع الذين يتكونون عليه لا يأثمون أرفعك يا إلهي وملكي وأبارك وإسمك من الده وإلى أبد الأبدين في كل يوم أباركك وأسبح اسمك مدى الده وإلى أبد الأبدين إن الرب عظيم ومسبح جدا وليس لعظمته منتهى جيل بعد جيل يمدحون أعمالك ويخبرون بقوتك ويتكلمون بعظيم الجلال قدسك ويتحدثون عن عجائبك وبقوة مرهباتك ينطقون وبعظمتك يتحدثون وبذكر كثرة صلاحك ينطقون وبعدك يتهللون الرب رحوم ورأوف طويل الأنات وكثير الرحمة الرب صالح للجميع ورأفته على كل أعماله لتعترف لك يا رب جميع أعمالك وليباركك أبراره إنهم يتحدثون عن مجد ملكك ويتكلمون عن قدرتك لكي يعرفوا بني البشر قوتك ومجد جلال ملكك ملكك ملك جميع الدهور وسلطانك في كل جيل الرب صادق في كل أقواله وبارر في جميع عماله الرب يعدد كل الساقطين وينهض جميع المهشمين أعين الكل إياك تترجى وأنت تعطيهم طعامها في حينه تفتح يدك فيمتلئ كل حي سرورا الرب عادل في كل طرقه وبارر في جميع عماله الرب قريب من جميع المستغفين به بالحق ويتمم مشيئته خائفيه ويسمع تضرعهم ويخلصهم الرب يحفظ جميع محبيه ويستاصل جميع الخطأ بتسبيح الرب ينطق فمي وليبارك كل ذي جسد اسمه القدوس مدى الدهر وإلى أبد الأبدين ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى دار ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى دار ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى دار يا من هي أقرب من الشي ربيم وأرفع مجدا بغير قياس من السيرفيم يا من هي بغير فساد ولدت كلمة الله حقا إنكي والدة الإلياك نعظ المجد لك يا إلهنا ورجاءنا المجد لك المجد للأبي والابن واروح القدس لنا وكل واني وإلى دهر الدائرين آمين يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم بسم الرب مبارك أيها الأبي القديس أيها المسيح للهنا الحقيقي يا من أنت عجيب في قديسيك بشفاعة أمك القديسة سيدتنا والدة الإله الكلية الطهارة البريئة من كل عيب بقوة الصليب الكريم المحيي وبنعمة القبر المقدس القابل الحياة طلبات القوات السماوية العقلية الإلهية العديمة الأجساد وبتطرعات النبي الكريم السابق المجيد يحنى المعمدان والقديسين المشرفين الرسول الكلي مديحهم والقديس المجيد الرسول الكلي مديحه يعقوب خرب أول رؤساء ساقفة أوروشاليم وأبينا الجليل في القديسين نكتاريوس أسقف المدن الخمس الصانع العجائب شفيع هذا الدائر المقدس والقديسين المجدين الشهداء الحسنية الظفر وأبائنا الأبرار المتوشحين بالله والقديسين الصديقين جدين المسيح الإلهي وكي محنه وأبينا الأبرار متوشح بالله الجراسمس الأردني الذي نقيم تذكاره اليوم وجميع قديسيك ارحمنا وخلصنا بما أنك صالح محب للبشر بصلوات أبائنا القديسين أيها رب يسوع المسيح إلهنا ارحمنا وخلصنا آمين اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة